إله إلا الله. يا جماعة صدق تصرقع علي مبارك كبير وفير. سبحان الله، هزة أرضية جدا قوية. كيف ايش صار فيه؟ زي اللي فوق صاملين شوي. لا إله إلا الله. يعني أقوى هزة أرضية أحس فيها بحياتي للحين. الله يكافي من الشر. لا إله إلا الله. يا جماعة صدق تصرقع علي مبارك كبير وفير. سبحان الله، هزة أرضية جدا قوية.